حنا اليامن قلت حنا المشاهير يذري ذرانا بالزمن كل حرة انفوسنا ما هي ردية معاثير وخشومنا عنسترى بل مجرة حرار ما تشكل علينا العصافير وشعاد لو تمشي على الأرض ذرة انت تعرفنا بالليالي المدابير عدونا ما يهتني في مقره عاداتنا نرميه وسط الطوابير ورماحنا صدر العدو ما تغره أقول لا يكثر ترى سكوتك خير سوالفك حتى الغبي ما تسره لا منصف نفسك ولا منصف الغير ولا فيك خير ولا تجيب المضرة مثل العمى تركض على الدبك وتسير ليتك تميز بين جرة وجرة يا شيخ طير هناك بس انقلع طير افعالنا صعبة عليكم ومره نعودت شعر ومعاني وتصوير يكفيك لا جيت البحر جبت دره قسمي تعرفه يوم خزة المعاشير حارم على غيرك وصعب تمره شواردي ما هي لقايط شواعير يمدح بها خطوة الغشيم وتسر شاعر ويكفي ما تميلحت لا مير ولا شلت بشت ولا رجيت المبرة انا اشهد اني لا مدحتك تبي تطير ولا هجيتك تكره الشعر مرة.